و 3000 درهم شوية باش تمشي مشى ما تشري المليح 90 100. يا محمد السادس الله يحفظو ليا. ودابا نمشيو للرحبه ديال الغنم نشوفوا شحال داير الاثمنه. اشنو داكشي طالع الثمن ولا؟ طالع، شكون اللي واكل العصا؟ الدرويش. يا الدرويش هو اللي واكل. واش الثمن زوين ولا؟ خاسرين والو. ولا شحال ديال ماشي الثمن؟ معنا. يا. سوق الأربعاء كيتعتبر من أكبر الأسواق بمدينة مراكش، واليوم غادي نقربكم الأسعار ديال الخرفان. حول المليح. هو على الواحد قلنا ما تعطينا الواحد، عطينا ما عرفت تيبان لي باقي صغار هذا 6 شهور ولا شحال. تصحيح شوية عمي الحاج. قلب اخويا راه برزقك، صور الخروف ودي حليب. راه باين. سنان الحليب. شحال؟ الله يسر الامور. 79. يلا اخويا. يلا ياسين، يلا اخويا، يلا نشربوا شي كاس الليمون ياسين. نشربوا شي كنيسة الليمون ويحلى. بردو. شوف شوف. ايوا متميزة. شوف بحال ضرب الضوء. شفتك سمعتي الغلا ديال الحاولي انت تقص من الله لا راح الله. عطية كاس اخر، عطية كاس اخر. لا لا راح الله، ما بقاش البالي يخمم، ما بقاش البالي. هذا هو الرابع. هذا هو الويسكي حلال. انا خفص الان، انت الاول هاك. بسم الله. بسم الله، الله يحفظك، بسم الله. هاكا شريف. شدا السي نبيل، شد. ما عطاني هذا الخير هذا. هذاك اخويا 56. ودوك المهنة ديالك هي كدز ولا كتبيع؟ انا كان شي واحد شوية الصوفه زايدة ناقصه كنقادوها. كاكم شحال هاد العام اللي كتدار تاع الدزان؟ شحال كدز تقريبا الخروف؟ شحال كيدزو؟ لا، داك الشيء انا ما كنديرش البنادم، ولكن انا ديالي هذا. ديالك؟ لا. دوك اللي كيدزو البنادم دوك كيدزو ب 20 درهم. 8 دراهم. الخروف. لا، النعجه. النعجه والخروف. الخروف ما عرفت، ما كذب عليك شحال كيدز. تقريبا يكون شي 20 درهم ولا. الله ما عرفت. واش بان لك هاد العام في العيد؟ راه صاحبي الله يجعل البركه، هذا هو ب 56. ها بنادم. بارك الله فعلا. لا، وكيجي الفكرة، تيجي الفكرة من الدار من بانه الدار، عاد غالي التليفونات وخايف. على الفيسبوك داير هذا الشيء. الله يرحمه، راه تبارك كلنا الله. كينعيدوا. ها واش هذا فعلا. ما معيدش هذا؟ ها ضربات الناس كافيهم هذا. هذا راه مخير. عيد. اصاحبي شتي انت اللي راه بيجي كاينه انت يسكننا. من ال 50000، من ال 50000 كاينه تل 120000، كلها كيدي قدره. كما قلتي واحد الاسرة صغيرة راه كافيهم هذا، اربعة الناس ولا شي حاجة. اسره صغيرة كافيه. راه كافيهم. الله يرحم الوالدين. خلينا الرحبه ديال الغنم ومشينا نشوفوا الاسعار ديال الخضر كيف صباح اليوم في السوق. يا شري خيزو يا شري. كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير الحمد بخير، لله. كلشي بخير. الله يخليها محمد السادس، الله يحفظو ليا. كي داير الاسعار اليوم؟ اسعار اليوم شوية. ديال الخضر. خضر الحمد لله موجوده، كلشي موجود. شحال دايرة بطاطا؟ بطاطا 120، وراه هو خيزو 120، ها هو الزبانه 340، وراه هو الليمون 140، وراه هو الدجاج 140، وراه هو الفول 10 دراهم، والفلفله حلوة 140، والفيتا 140، والقرعه 140، والباربه 140، والدنجة والخيار 140، والسيفرون 140، واللوبيا 300، والدجاج ديال اكادير 140، والساوي 10 دراهم، ومطيشه 160، وبصله 80، انا 40، واللوبيا الله اعلم، والجبانه كذا كذا، وانا كذا كذا. يا ربي دخل يا محمد سادس تحضر لنا، وهادو تما كذا كذا، كلشي كذا كذا، وعاش الملك، وعيدنا ان شاء الله بيدو زوين. خضرة غالية، تشرشيط المعلم. طوب 120 كيجو 120. اللوبيا كذا وكذا قال لك. ولا بابا يقول لنا بابا الثمن. 140 والليمون 140. شوفوا ثاني هذا البطاطا. لا صحاب هاني اخويا. كيلو ديال البطاطا وفيها كيلو ولا ديال الطعام. بطاطا 120 كيجو وبركة عندنا كذا 120. وكذا. حميد. ها سيدي، لا لا صافي. حميد. صافي، نقطع معاهم. بشحال البطاطا حميد؟ واش 120؟ واش 120؟ ولا واللوبيا؟ اللوبيا 300. والجبانه؟ وجبان الله اعلم. بحال قلت لي كلشي 120. واه واه. الله يحفظك. هذا حي، لا لا، كلشي غادي يضحي ان شاء الله، كلشي غادي يضحيو. غادي يضحي القوي والضعيف. 3000 درهم. كلشي. يضحي مول 3000 درهم. مول 3000 درهم شوية باش تمشي مشى ما عاد باش تشري المليح 90 100. هذا العام الساعة غالية، البهايم غالي، واخا عطاهم الدعم الساعة غالية شوية. الدعم غادي يعطيو دوك الناس اللي ما عندوش، بحال هاد المسكينة، بحال انا، بحال هادي، بحال هذا، واه تعطيو الناس اللي عندهم البهايم. انا حنا المساكين خاص يعطيونا حنا. حسن الملك. اللي عنده الفلوس ما لا عنده ما فلوس. خصوش. لا عنده فلوس ما خليها بلا ما نقول لك، الله يرحم والديك. انا المعلم الشبيكات. وما يمكنش تجي للسوق الاسبوعي وما تمشيش للبال اللي ممكن تلقى فيه شي بياسات original بثمن زوين. ولا لا 6 في الاخر، 6 في الاخر. قالت لي الكل. اللي بيجيك اخا ياسين. هذاك كرياه، خلي لي هذاك. سعيد قرب سلارون اخرى. زوين مخزون. ياسين. سويش قدا سولها. 36 كتب 37 ياك؟ وصافي تكبر فيها ناقصه بنمره. لا، 37. جاوبها. تبرديله السعيد. بغيت تلقى سريولات ديال la toile زويون. هذه عندي بحالها، عندي بحالها. هذا شحال داير التيشيرت هذا؟ ما عندكش الوين. ميكروفون. تاخذ حتى يلا football football football. المعلم ما شحال داير هادشي هذا؟ ديال هتلر. سلام يا المعلم. هتلر. ديال هتلر. الله الله الله. ديال ال basket انا. دير خاوية في عمره. وباش تسمى جيتي السوق الاسبوعي خاص ضروري تضرب الشويه نعم سيدي. هاد الروزه تفوتي عليها مشات. علقت لي في الاول 800 درهم هكا. كبير ولا صغير؟ انا والله يعطيك الصحة. صحة وراحة. سي محمد تهلا نفس سي محمد، ها هو اللي كاين. الله يكرمك ويرضى الشرف. بصحة والراحة ودي محمد مسكرات. لا ديال الشريب اخويا قادرين كاع من الحاجات. ياك ما بغيتي تخيط نجيب والله الا التخيط. بريريد واش من بريريد. اييه. واش ندوقو؟ بلاد سميتها اسمها محمد كاين. الله الله الله. وين صحابك انا وانت وياه؟ سيدي من جينا غاد صافي اسمح لينا اخويا، اسمح لينا. هاد نعناع. صافي عصيك. اش بالك السعيد؟ ها. ياسين اش بالك السعيد؟ هادشي راه بليا صاحبي، والله الا بليا برو. ما عرفتش قالوا تما. واسي سطوف. وعلى هاد الاجواء الشعبية نكونوا سالينا ال vlog ديالنا، وما تنساش باش يوصلك الجديد تشترك في القناة. هنا نقول لكم تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد.